شاء الله. الله عليك. نعم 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 حتى الصباح. أعد. يا سلام يا سلام. سلم. ونعم نعم. سلمك الله. رب اغفر لي. آمين يا رب يا رب يا رب. رب اغفر لي. يا عيني. اي والله يا رب. ولوالدي. الله. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. نعم. يا رب يا رب يا رب يا رب. میخوای بیان برات نگهش دادم؟ يا رب يا رب. ولا تزد الظالمين إلا تبارا. لا إله إلا الله. ونوعد بدي آقای قاسمیان. این آخون بهشون نیست. الله أكبر. يا عيني يا عيني. الله أكبر ولله الحمد. أول الصلاة. بخون كيف کنیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله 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 الله. اي والله. أعد. لا والله تكرار. هذه آخر. استاذ رسالة تكرار. أعد. الله. تكرار لو سمحت. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني. يا رحمن يا رحيم خير الأسماء. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. اي والله. ما شاء الله. الله عليك. نعم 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 حتى الصباح. أعد. إذا السماء انفطرت. نعم. وإذا الكواكب انتثرت. نعم. يا رب يا رب. أجرنا من ذلك اليوم. وإذا البحار فجرت. ويلي.
شوي. وإذا القبور بعثرت نعم نعم. علمت نفس ما قدمت وأخرت ولي بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك ما شاء الله ما شاء الله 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 ما شاء الله الله. الله الله. ما شاء الله. نعم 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 والله نعم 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 ويا عيني عليك.